شباب، عاملين ايه؟ ثانوية عامة 2026. بكرة امتحان الدين الوطني. لازم تطلع من اللجنة مستفاد من الثلاث حاجات دول. أول حاجة تعرف أجواء اللجنة عاملة ازاي، هنتكلم عليها. تاني حاجة البوبل شيت. تالت حاجة الصحيان وظبط النوم. تعال ناخدهم من التالت للأول. الصحيان وظبط النوم، انت امتحان بكرة وامتحان يوم التلات، يعني انت تستفاد ايه لو انت ما كنتش ظبطت نومك على سن تصحى الساعة 9 علشان تحل ويكون مخك في كامل تركيزه ساعة الوقت بتاع الامتحان اللي هو من الساعة 9 للساعة 12. فانت لو عملتش كده فانت معاك بكرة ومعاك يوم التلات تظبط نومك للامتحانات بتاعة المواد المضافة للمجموع: عربي، انجليزي، كيمياء، فيزياء، احياء وجيولوجيا. يعني دي اهم حاجة لازم تستفادها من يوم الاحد ويوم التلات بالنسبة للصحيان. تمام. تاني حاجة اجواء اللجنة. هل اللجنة الجو بتاعها حر؟ انا واحد من نفسي، انا لما الجو يكون حر انا بنزل مية. واحد تاني ممكن ما يكونش بيعرق من الجو. العرق ده ممكن يبوظ لك ورقة البابل شيت، في الاخر لما تيجي تطلب ورقة تانية ممكن ما يديهاش ليك. فانت ايه الحل؟ شوف بقى، تجيب لك مروحه اللي هي الصغيره دي معاك في اللجنه. معرفش تطلبها بقى من امازون، تطلبها من نون قبل امتحان المواد الاساسيه. مالناش دعوه بالدين والوطنيه والفرنساوي واللغه التانية. يعني انا بقول لك دي الحاجات اللي انت تطلع منها. تاني حاجه برضه في اجواء اللجنه، في ناس كتير كل 10 دقايق كده: يا استاذ انا عايز اخش الحمام، يا استاذ انا عايز اخش الحمام، يا استاذ كذا. واحد ممكن تلاقيه بيخبط على الديسك، واحد قاعد هو كده اللي مبقاش عارف حاجه ومبقاش مذاكر، هيدا انه يفرق لك في اللجنه. فانت الواحد اللي مذاكر هو اللي هيدعم الكلام من ده. فانت تعرف برضه الناس اللي حواليك عامله ازاي. الحل ايه؟ قطنه وهنا وسيبك من الناس دي. تالت حاجه برضه في اجواء اللجنه المراقب ذات نفسه. في مراقبين بيبقوا واقفين في مكانهم شايفين كل اللي في اللجنه، في مراقب تاني رايح جاي رايح جاي رايح جاي، فممكن ايه انت عينك تكون عليه وتسيب الورق. فانت برضه هنا مالكش دعوه باللي بيحصل في اللجنه، مالكش دعوه بالمراقب اللي رايح واللي جاي، مالكش دعوه بكذا. خليك في الورقه بتاعتك، هي اللي هتحدد مستقبلك مش المراقب. هتلاقي مراقب تاني قاعد يتكلم مع واحد، ما تشغلش دماغك هو بيتكلم في ايه وانت سايب الورقه فاضيه. تمام. هتلاقي مثلا اتنين مراقبين، واحد وواحدة، يعني واقفين يتكلموا مع بعض، مالكش دعوة باللي بيتكلموا فيه. دي طبخت ايه ودي هتعمل اكل ايه، مالكش دعوة هما بيعملوا ايه. تمام. ده كله حاجات هتحصل في اللجنة. تسليم ورقة الامتحان، انت من بكرة ويوم التلات هتعرف مثلا الورقة يتسلم بدري، يتسلم متأخر، عشان في المواد الأساسية ممكن ورقة تتسلم متأخر 10 دقايق. هتشوف هما هيدوك وقت ولا لأ، عشان في ناس بتسلم الوقت متأخر 10 دقايق وربع ساعة وميسيبولكش وقت في الآخر. تمام. دي كده بالنسبة لنقطة أجواء اللجنة. بالنسبة بقى للبابل شيت، أنت معاك البابل شيت، يا ريت يعني بكرة يكون البابل شيت نفس نظام اللي أنت بتستلمه في امتحانات المضافة، عشان البابل شيت في المواد الغير المضافة كان بيبقى دايرة، في المواد المضافة بيبقى شكل بيضاوي. فتتمنى ان هو يكون بكره زي المره الجايه عشان نشوف هياخد منك وقت قد ايه. يعني مثلا هو يبقى 25 علامه، امتحانات التانية يبقى 43، هتشوف ال 25 دول خدوا منك مثلا ربع ساعة 10 دقايق، فانت تكون حاطط وقت للمواد التانية اللي انت تعرف بابل شيت بياخد منك وقت قد ايه، وازاي تتعامل مع ارقام الجلوس والاكسات والحاجات دي. يعني يا ريت يعني تتعلم منها في الامتحانين دول عشان ما تجيش تغلط في الامتحانات المضافة. عشان الاكسات ايه عن نفسي انا اتحسب لي الاكسات اللي انا عملتها اتحسبت. في ناس بتقول لك الاكسات اللي عملناها ما اتحسبتش ومع عملنا تظلم اتحسبت. فانت يعني ايه تحري الحذر وانت بتتعلم اكسات. بس انا بقول لك هي بتتحسب. عملتها تعمل دايرة. لو انت عملت سؤال مثلا ب وجبته ج، اكس كاملة على ب واختار ج. وكنت هسيب لك فيديو هنا بالنسبة للاكسات، بس سيبك منه دلوقتي. انا بقول لك بس انت في الامتحان ده اعرف ازاي تتعامل مع ورقة البابل شيت. يعني الثلاث حاجات دول اهم من الامتحان ذات نفسه. بالنسبة لرهبة الامتحان، وهو حد يقول لك هتاخد رهبة الامتحان من امتحان الدين والفرنساوي وامتحان الوطنية، فرهبة الامتحان مش بتاخدها غير في امتحان العربي. رغبة الامتحانات ثانوية عامة مبتاخدش غير في امتحان العربي. أول ما تستلم ورقة امتحان عربي كده 10 دقايق ربع ساعة انت هتبقى قاعد مصدوم، عشان هو ده خلاص انت بدأت الجد. انا بقولها لك اهو. يعني يا ريت محدش يتقلق منها يعني، بس هي ده الصح. اللي يجي يقول لك رهبة اللجنة ورهبة الامتحان تاخدها من امتحان الوطنية والدين والفرنساوي، فده كلام كله كدب الصراحة. وده كان نهاية الفيديو بتاعنا، وسيبك من اللايف بقى وتعرف تتفرج على الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.